السلام عليكم ورحمة الله. المهم الوداد اليوم كان الماتش تاع الوداد والكوكب. صراحة الجمهور كبير، ما كيستاهلش فريق بحال هذاك. واللي كيراهن على الوداد هذا العام راه كيراهن بحال كيراهن على شي عود عرج ما عندوش رجلين وانت مراهن عليه. انا بعدا كودادي ما يشرفنيش، انا بعدا يكون لاعب لقى جنيحه عندي مفيد وبوشه في وسط الميدان، لقى فيه وليد الصبار، لقى titulaire، ولقى لاميرات، ولقى الهنوري ورق تسعود. راه حشومه صاحبي، هادشي راه حشومه. ولقى المدرب هو بن هاشم واقف تما تساطيح. الكوكب ربع ساعة الاولى شادينا في ال carré ديالنا ما خرجناش منه، وهاز بيلانتي. شنو مستوى حشومه. ال terrain زوين، الجمهور صاحبي كبير، الجمهور يصح، وفرق كبار في اوروبا ما عندهمش داك الجمهور. تيلعب دوك اللعابه ودوك الحليش، دوك الانتدابات. المدرب الطوسي اللي كنضحكوا عليه خنقك اصاحبي، خنقك. غتقول لي اللعابه حنا ديالنا زرقين، انت وراه عنده ازرق منك انت. في التشكيلة تا وراه لاعب بالشياط ديال الفراقي، ولعب معاك وكلاك وتربح بواحد ودايخ وجاك صفر، وكتقرا الفاتحة فمك تشد في الكاميرا لقاك صفر. حتى هادشي وماتش في الدوري في الافتتاح ديالو شادك الخلعة، انت ما لاعب finale، ما تاهلتي معنا ربع، ما درتي معنا لقب، ما هو ال finale ديال كاس الاتحاد الافريقي، ما هو Champions League. يجب وحده النظر. راه الفرق راه شوف، راه اللي كيلعب عندي شي راه على الوداد هذا العام راه دير شي حاجة راه مسطر ما كيفاش الكره. راه عند صحابك كنربح حنا، راه ماشي حنا عندنا الكرون. الوداد لو باغي تربح بواحد نخرجوا هي، راه انا ماشي طباله وغياطه. راه الفرقة راه ما يمكنش، راه 11 titulaires راه فيهم شي لعاب راه حشومه يلعبوا، راه حشومه اللعاب اللي ذكرت في الاول راه حشومه يلعبوا. وانت راه احسن واحد عندك، وانت راه جايب stoppeur اللور كان كيلعبوا الفتح، كان كيدير كوارث وبقوة بغينا نتهنوا بطوير الدينار. باش هذا هو الانتداب. شنو هو الانتداب انت في نظركم؟ اشنو واش مفيد وبوشا نبقاو نشوفوهم ديما؟ واش الريحي ولا غتعول عليه؟ وحتى داك مرابط دابا اللي بنادم كيبقى كيحل فمو عليه، والله تحسن منهم كاملين. وكيبقى فيه انا علاش؟ حيت لعب واحد ال niveau عالي، في الاخر لقى راسو تيدور كيبان ليه مفيد لاعب حداه. المهم الامور لا تمشي خير. الوداد راه ما غديروا هذا العام هاد الانتدابات وايتمنى وهاد المدرب عندنا اللي سميتو بن هاشم، راه لا رئيس المدرب ديال الفرقة خاصها طيح deuxième série وتنشط البطولة، ماشي تاع الوداد. السلام عليكم ورحمة الله.